الإنسان كيف ممكن يتطلع بصورة واحدة ويقدر يشوف فيها صور كتير. لسه في صورة تانية معي غير يلي معك. الزلمة بده يخلي اخته بعيدة عن هذا الوسط. بس نحن بنحب بعضنا. وهذا اللي قلته، انه بيحبوا بعض. وشو ولا؟ قال بلا ما يحبوا بعض. منعيش كلنا مع بعض بسعادة وهنا، شو رأيك؟ أنا ما بقدر أرسم أحلام حلوة مثلك. وآخر شي صورة ابني قدامي، صورة واحد عصبي بشوارب، صاحب سوابق. معلش، المهم لقيته، مسكت راس الخيط من جهة، حتى لو كانت الجهة الثانية عم تحترق.